السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد ديال لا جينيتيك منديليان. بعد ما هضرنا في الفيديوهات الماضية على لو مونو هيبريديزم وهضرنا على لو كا ديال لا دومينونس كومبليت، لي بروبورسيون كلاسيك في لا دومينونس كومبليت، وهضرنا على لي بروبورسيون كلاسيك ديال منديل في لو كا ديال لا دومينونس كومبليت لو تيست كروس. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون على le dihybridisme, l'étude de la transmission de deux caractères héréditaires. Donc فاش كنقول le dihybridisme يعني راه كندرس انتقال جوج ديال الصفات. وفي نفس الوقت في هذا الديهيبريديزم غادي نهضروا على لو كا ديال لا دومينونس كومبليت، على اول حاله اللي هي لا دومينونس كومبليت، او لو كا ديال دو جين انديبوندون. Donc le cas ديال la dominance complète في جين اوتوزومال يعني في لي جين اللي هما محمولين على صبغيات لا جنسيه، ثم لي بروبورسيون كلاسيك منديليان ديال لي دو جين انديبوندون. يعني اشنو لقى منديل، اشنو هما لي بروبورسيون كلاسيك ديالو بالنسبه لهاد الحاله ديال دو جين انديبوندون في لو كا ديال لا دومينونس كومبليت او في لو كا ديال لو جين اوتوزومال. Mendel étudiait la descendance de deux croisements successifs, un croisement parental entre deux souches pures de poids qui diffèrent par deux caractères, la couleur et l'aspect de la graine. Elle croise une variété à graines lisses jaunes avec une variété à graines ridées et vertes. Elle obtient une génération F1 dont toutes les graines sont lisses et jaunes, et un deuxième croisement entre les individus de la génération F1 donne une génération F2 composée de 4 phénotypes. Deux phénotypes parentaux avec des proportions très différentes et deux phénotypes recombinés avec des proportions identiques. Exploiter les résultats et déterminer le mode de transmission des deux caractères héréditaires. Donc انطلاقا من هاد لي دوني حنا كندرسو la transmission de deux caractères héréditaires. Donc منديل شنو دار في هاد الحالة؟ دار le croisement entre deux variétés qui diffèrent par deux caractères. شنو هما هاد لي caractères؟ هما la couleur et l'aspect ديال la graine ديال le poids. و دار le croisement entre واحد الفاريتي اللي عندها دي غرين ليس جون مع واحد الفاريتي اللي عندها دي غرين ريدي اي فيرت. اشنو لقى في لي ريزولطا؟ بالنسبه لا جينيراسيون اف 1 لقى بان هذوك لي غرين كلهم ليس اي جون، بمعنى ان عندنا اف 1 هوموجين 100% دي غرين ليس اي جون. وبالنسبة للدوزيام كروازمون دار بين لي زانديفيدو دو لا جينيراسيون F1 يعني F1 F1 وعطانا واحد الجينيراسيون F2 اللي هي كومبوزي دو 4 فينوتيب، ساشون كو عندي جوج ديال لي فينوتيب بارونتو و جوج ديال لي فينوتيب ريكومبيني. فاش كنقول دو فينوتيب بارونتو بمعنى انهم ايدونتيك لي دو فاريتي لي كروازينا ديال لي بارون، يعني ايدونتيك الفينوتيب ديال لي بارون، ولكن avec des proportions اللي هما très différents. واحد كبر من الاخر، يعني واحد كبير وواحد صغير. و دو phénotypes recombinés avec des proportions identiques، يعني لقى جوج ديال لي فينوتيب اللي هما recombinés ولكن عندهم proportion اللي هو متشابه بنفس النسبة. دابا شنو هما لي كونكلوزيون اللي نقدروا نستخرجوا انطلاقا من هاد لي دوني؟ اولا نمشيو كروازمون بار كروازمون. بالنسبة للكروازمون الاولاني ديال لا جينيراسيون اف 1 اللي تدار بين لي غرين ليس جون افيك لي غرين ريدي اي فيرت، عطانا جينيراسيون اف 1 اللي هي 100% ليس اي جون. دونك انطلاقا من هاد الريزولطا ديال لا جينيراسيون اف 1 on conclut que la descendance de la génération F1 est homogène و عندها كلها لي غرين ليس اي جون. Voilà, donc هنا عندي 100% des descendants de la F1 ont un phénotype identique graine, lisse et jaune.
ثم الكونكليزيون الاخرى اللي نقدر نستخرج من هاد لي دوني هو كون ان لا descendance de la F1 homogène donc les parents sont de lignée pure c'est-à-dire homozygote une fois تلقى بان هاد لا جينيراسيون راها homogène 100% homogène نقول بان راه les parents sont de lignée pure علما ان هنا ديجا قالوا بان راه on croise entre deux souches pures وسي جامي ما ذكروش لينا بان هاد لي دو سوش اللي عندي هنا راهم بيور ولقيت الجينيراسيون اف 1 homogène automatiquement on conclut que هادوك لي بارون سون دو راس بيور او homozygote بالنسبه للكونكليزيون الاخرى اللي نقدروا نستخرجوا من هاد لي دوني هو كون ان هاد لاليل ليس راه الدومين لاليل ridé ou l'allèle jaune il domine l'allèle vert. Donc pour le caractère, la couleur des graines, l'allèle jaune dominant et l'allèle vert récessif. Ou pour le caractère, l'aspect des graines, l'allèle aspect lisse dominant et l'allèle aspect ridé récessif. هادو les conclusions اللي نقدروا نستخرجوا من هاد لي دوني هادو. وبالنسبة للكونكليزيون اللي نقدر نستخرج من لا جينيراسيون F2 هنا عندي دو phénotypes parentaux وعندي avec des proportions très différentes عندي دو phénotypes recombinés. كيفاش تظهروا عندي لي phénotypes recombinés دونك هنا نقدر نقول بان هاد لي phénotypes recombinés راجعين على كون ان دوك لي جينيراسيون F1 اللي درت ليهم الكروازمون اون بيناتهم غادي يكونوا hybrides. دونك هذه هي الكونكليزيون اللي غادي نكون استخرجتها. ميمكنش يظهر عندي واحد لو فينوتيب روكومبيني الا في حاله الا كان هذاك لي دو بارون لي دو انديفيدو ديال اف 1 هيبريد بمعنى انه فيهم لاليل دومينون فيهم لاليل ريسيسيف دونك هذا هو اللي كيخلي انه يظهر عندي ان فينوتيب روكومبيني انتر هاد لي دو بارون. دونك ندوزو دابا لانتربريتاسيون كروموزوميك باش انكم تفهموا هاد لي كروازمون. بالنسبه للكروازمون الاولاني دونك دار بين دو بارون اللي هما دو راس بيور ليني بيور homozygote sachant que la variété الاولانيه عندها دي غرين ليس جون ولا فاريتي الثانيه عندها دي غرين ريدي فيرت. دونك هنا ديجا عندي الفينوتيب دونك هذه ريدي فيرت وهذه ليس جون. بالنسبه للرمز ديال كيفاش كنرمزوا الفينوتيب قلنا بانه تيكون توجور اونتر دو كروشي و sachant que تناخدو دائما الحرف الاولاني من لو كاركتير الا كان دومينون غادي يكون ماجيسكول والا كان ريسيسيف غادي يكون مينيسكول. دونك بالنسبه لليس هنا عرفنا بان ليس راه الدومين لو ريدي وجون الدومين لو فير. دونك بالنسبه لليس غادي ناخدو غران ال وبالنسبه للجي غادي ناخدو غران جي وبالنسبه للريدي غادي ناخدو بتي ار وبالنسبه للفيرت غادي ناخدو بتي في. Donc, هادو هما les symboles اللي غادي نستعملو. Pour le caractère couleur des graines, grand G pour les graines jaunes, petit V pour les graines vertes. Pour le caractère l'aspect des graines, grand L pour les graines lisses ou petit R pour les graines ridées. Donc بالنسبة للفينوتيب هنا غادي يكون grand L grand G بين deux crochets وهنا غادي يكون petit R petit V entre deux crochets. بالنسبة للجينوتيب بما ان عندي لي دو بارون سون دو راس بيور دي ليني بيور دونك غادي يكونوا هوموزيغوت بجوج. دونك هذا غادي يكون غران ال على غران ال غران جي على غران جي وهذا غادي يكون بتيت ار على بتيت ار بتي في على بتي في. فوالا دونك غران ال غران جي بتيت ار بتي في بتي في. وبالنسبة للغاميت هذا غادي يعطيني غران ال غران جي وهذا غادي يعطيني بتيت ار بتي في. فوالا دونك هاد الغاميت هذا غادي يتلاقى مع هاد الغاميت. دونك هنا ساشون كو هنا كنهضرو قلنا على لي جين انديبوندون دونك هذا كله كيتعتبر غاميت لانه عاود حنا كندرسو حاله ديال انتقال جوج ديال الصفات وهذا حتى هو غاميت. دونك الا تلاقى هاد الغاميت هذا مع هاد الغاميت هذا وساشون كو ال دومين ار و جي كي دوميني في دونك غادي نحصل على هاد الشكل هذا اللي هو ال جي على ار في و اف 1 غادي يكون كله ال جي دونك غرين ليس جون 100% اف 1. دونك هنا قلنا كيتحقق القانون الاولاني ديال منديل اللي هو الا كروزينا اونتر دو راس بيور تنحصلوا على اف 1 100% هوموجين.
ندوزو دابا الكروزمون الثاني، وهذا الكروزمون الثاني غادي يكون بين لي زانديفيدو ديال اف 1 غرين ليس جون افيك واحد لانديفيدو اف 1 اللي هو ايضا بغرين ليس جون. دونك هذا هو الفينوتيب ديال لي زانديفيدو ديال اف 1. دونك الفينوتيب غادي يكون غران ال غران جي غران ال غران جي. بالنسبه للجينوتيب لقينا بانه سي ان انديفيدو هيبريد هيتيروجين، دونك غيكون غران ال غران جي على بتيت ار بتي في، و l'individu الاخر تا هو غادي يكون غران ال غران جي على بتيت ار بتي في. وبالنسبه للغاميت غادي يكون عندي 4 تيب دو غاميت. الغاميت الاولاني غادي يكون هو غران ال غران جي، وهذا غادي يكون بتيت ار بتي في. ومن بعد غادي يكون عندنا لي غاميت ريكومبيني غران ال بتي في و بتيت ار غران جي. ونفس الشيء بالنسبه لهذا الانديفيدو تا هو، دونك الغاميت الاولاني غران ال غران جي، الثاني بتيت ار بتي في، ثم الثالث غران ال بتي في، ثم الرابع بتيت ار غران جي. فوالا دونك هادو هما لي غاميت اللي غادي نحصلو عليهم. من بعد غادي نديرو لي شيكيت غاميت باش انه كل غاميت من هادو ديال لانديفيدو اف 1 الاولاني غادي يتلاقى مع لي غاميت ديال لانديفيدو اف 1 الاخر. يعني بمعنى ان هذا الغاميت هذا عنده البوسيبيليتي ديال انه يتلاقى مع هاد الاربعه. نفس الشيء بالنسبه لهذا، نفس الشيء بالنسبه لهذا، نفس الشيء بالنسبه لهذا. دونك كنديرو لي شيكيت غاميت بحيث ان كل غاميت في هاد لي غاميت راه كيمثل ان كار. دونك كل غاميت، دونك غران ال غران جي ها هو، غران ال بتي في ها هو، بتيت ار غران جي ها هي، بتيت ار بتي في ها هي. دونك هادو بالنسبه لهاد لانديفيدو اف 1 الاولاني. بالنسبه لهاد لانديفيدو اف 1 الثاني ها هما لي غاميت ديالو، وحتى هما كل واحد فيهم كيشكل ان كار ان كار ان كار ان كار. مزيان. دونك من بعد شنو تيوقع؟ كل غاميت من هاد لي غاميت هادو غادي يتلاقى مع الغاميت ديال لانديفيدو الاخر. بمعنى الا تلاقى هاد غران ال غران جي مع هاد غران ال غران جي غادي يعطيني غران ال على غران ال غران جي على غران جي. فوالا بحال هكا. دونك الا تلاقى هذا مع هذا غادي يعطيني غران ال غران ال غران جي ها هي، غران ال غران ال غران جي غران جي. من بعد تنمشي للانديفيدو باش يتلاقى هاد لي غاميت هذا مع هاد لي غاميت. دونك هنا عندي غران ال مع غران ال ها هي غران ال غران ال. هنا عندي غران جي بتي في ها هي، دونك غران جي بتي في. بالنسبه لهذا غران ال مع بتيت ار، دونك ها هي غران ال على بتيت ار، غران جي على غران جي ها هي، غران جي على غران جي. ونفس الطريقه بالنسبه لي غاميت الاخرين حتى كنعمروا هاد الخانات ب 16. عندي 4 ديال لي غاميت، وهنا عندي 4 ديال لي غاميت، دونك 4 في 4 دونك غادي يعطيني 16 الخانه. دونك هنا حددنا الجينوتيب ديال لي زانديفيدو ب 16. من بعد خصنا نحددو الفينوتيب ديالو، كل واحد شنو هو الفينوتيب ديالو. دونك حنا عارفين بان ال دومين ار و جي كدوميني بتي في. دونك انا كنشوف بحال مثلا هاد الانديفيدو هذا، دونك هنا عنده غران ال هذا عنده غران جي. دونك هنا الفينوتيب ديالو غادي يكون ال جي. الا مشينا لهاد الانديفيدو هذا نفس الشيء، دونك هنا عندي ال جي في، و جي كدوميني في، دونك غادي يكون الفينوتيب ديالو هو ال جي. دونك هنا ال دومين ار و جي، دونك الفينوتيب غادي يكون ال جي. هنا ال كدوميني ار و جي كدوميني في، دونك دائما الفينوتيب غادي يكون ال جي. دونك الا لاحظتوا معايا هادو اللي درت باللون اللي هو اخضر كلهم عندهم نفس الفينوتيب اللي هو ال جي. دونك هنا ال جي كلشي هادو هنا عندي الفينوتيب ال جي. وهادو اللي درت بالصفر راه عندهم نفس الفينوتيب اللي هو ال في، ال بتي في ها هي، ال بتي في و ال بتي في. وهادو اللي بالزرق راهم عندهم نفس الفينوتيب اللي هو ار جي. ثم هذا عنده الفينوتيب اللي هو ار في. من بعد غادي نحسب شحال كيمثل كل فينوتيب بارابور للتوتال. نمشيو مثلا هاد ليكزامبل ديال ال جي، نحسب شحال كيمثل. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7 ها 8 ها 9. دونك هاد الفينوتيب اللي هو ال جي كيمثل 9 على 16. مزيان. نمشيو للفينوتيب الاخر اللي هو ال في. دونك نمشيو لهاد الفينوتيب هذا ال في، هذا شحال كيمثل. دونك عندي هذا 1 ها ثاني 2 ها 3، دونك 3 على 16. فوالا. دونك بالنسبه للفينوتيب الاخر اللي هو ار جي كنلقى بان عندي 3 ديال لي فينوتيب، دونك 3 على 16. وبالنسبه لهاد الفينوتيب اللي عندي هنا ار في، دونك هذا كيمثل 1 على 16.
دونك هادو هما لي ريزولتا ديال F2 بالنسبة للفينوتيب. LG دونك هما لي غرين ليس جون، LV هما لي غرين ليس فيرت، و RG دونك هما لي غرين ريدي جون، ثم RV دونك هما لي غرين ريدي فيرت. دونك قلنا بان LG كتمثل هي 9 على 16، LV كتمثل 3 على 16، وهنا كتمثل 3 على 16، وهذه كتمثل 1 على 16. هنا كيتبين لي انطلاقا من هاد لي دوني بان لي غرين ليس جون مع لي غرين ريدي فيرت اللي هما كيمثلوا الفينوتيب ديال لي بارون، كيتبين بان الفرق بيناتهم كبير بزاف، بحيث ان البارون الاولاني اللي هو دومينو كيمثل 9 على 16 الوغ كو لو بارون ريسيسيف كيمثل 1 على 16. وهادشي كوريسبون لي ريزولتا اللي لقى مانديل، بحيث انه قلنا في الجينيراسيون F2 عندنا دو فينوتيب بارونتو اللي لي بروبورسيون ديالهم تري ديفيرون، وهنا فعلا كيتبان بانه راه تري ديفيرون، هذا عندي 9 على 16 وهذا عندي 1 على 16، يعني مفوتين بزاف. وبالنسبه لهاد لي فينوتيب اللي هما غرين ليس فيرت مع لي غرين ريدي اي جون، هادو هما لي فينوتيب ريكومبيني، وكيتبين بان فعلا راهم ايدونتيك. دونك عندي 3 على 16 3 على 16. دونك انطلاقا من هاد لي ريزولتا وهاد لي دوني ديال لو دي هيبريديزم في لو كا ديال لا دومينونس كومبليت او في لو كا ديال دو جين انديبوندون، هنا كنهضروا على لي تروازيام لوا ديال مانديل. هاد تروازيام لوا ديال مانديل اشنو كيقول لنا؟ كيقول لنا بان او كور دو لا ميوز les deux allèles du même gène se séparent de façon indépendante et aléatoire, ce qui aboutit à la formation des gamètes recombinés. بمعنى au cours de la méiose في هاد البليصه هاد لي زاليل ديال الميم جين راهم كيتسيباراو de façon indépendante et aléatoire. يقدر يمشي ال مع جي اللي هو هاد ليكا هذا، ولا يقدر يمشي ال مع في، ولا يقدر يمشي ار مع جي، ولا ار مع في، يعني دو فاسون الياتوار دو فاسون انديبوندون. وهاد السيباراسيون انديبوندونت اي الياتوار ابوتي على فورماسيون ديال غاميت ريكومبيني اللي هما هادو مثلا عندي ار جي وعندي ال في. دونك هادو ديال غاميت ريكومبيني وهادو دي غاميت بارونتو. دونك هادو هما لي بروبورسيون كلاسيك ديال مانديل فيما يخص لو دي هيبريديزم، لو كا دو لا دومينونس كومبليت و لو كا دو دو جين انديبوندون. دائما لي بروبورسيون هما 9 على 16 3 على 16 3 على 16 1 على 16، ساشون كو 9 على 16 بالنسبه لو كاركتير دومينون الفينوتيب دومينون، و 1 على 16 بالنسبه لو ريسيسيف، و 3 على 16 3 على 16 بالنسبه لي فينوتيب لي دو فينوتيب ريكومبيني.